السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن صحة واحسن حال يا رب. تعالوا نشوف النهاردة هنعمل ايه وهنبتدي يومنا ازاي وهنخلي مطبخنا ازاي على طول مريح وتقدري تدخليه في اي وقت. القلبة اللي انا هعملها في المطبخ دي انا هفجر المطبخ، ايوه زي ما سمعتوا كده هفجر المطبخ. بعملها كل اسبوعين. طبعا يعني ما يمنعش ان احنا كل يوم قبل ما بندخل المطبخ بنشوف ايه الحاجات اللي احنا هنعملها. لو في شوية مواعين عايزين تتغسل، تلميع للبوتاجاز لو هو محتاج. تمام. لان طبعا بعد الاكل احنا بنعمل كل الكلام فبيفضل المطبخ عندنا رايق. هتدخلي المطبخ بعد الترويقة دي كل يوم وانتي نفسك مفتوحة ان انتي تعملي كل حاجة فيه. ليه؟ هنعمل كل حاجة. يعني ايه كل حاجة يا فاطمة؟ يعني كل حاجة. يعني هنروق كل الظرف، هنروق كل درج، هنروق التلاجة. هنستعين بالله كده ونبتدي ونقول اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، ونقول بسم الله ونبدأ. نشيل كل المواعين اللي عندنا اللي وسخة الأول، نغسلها. لو في عندك أي مواعين أو أي حلل فيها بواقي أكل، فضي بقى كل الكلام هتلاقي الدنيا بتبدأ تروق معاكي واحدة واحدة. طبعا أنا فضيت الحلل اللي عندي مع الحلل اللي أنا كنت مصلصة فيها الطماطم، مع الحلل اللي أنا عملت فيها المحشي. كل الكلام غسلته، ما خليتش أي حاجة. اوعي تطلعي حاجة من التلاجة او تبدأي ترتبي التلاجة قبل ما تخلصي الحاجة اللي بره الاول. نبدأها واحدة واحدة علشان الدنيا تبقى هينة علينا وتبقى الدنيا كويسة. وطبعا بما ان انتي كل يوم بتبقى ايدك في المطبخ، كل يوم بتعملي الغدا بتاعك وبتنضفي بعديه، تغسلي اي حاجة بتفضل وبتلمعي الارض بتاعتك، هتبصي تلاقي المطبخ على طول رايق. بس لا غنى عن الترويقة الكبيرة اللي بتحصل كل اسبوعين دي. في ناس بتعملها كل شهر مرة، انا بحب اعملها كل اسبوعين بما ان انا عندي اطفال بيدخلوا المطبخ. فخلصي كل المواعين اللي عندك بره وكل الحاجة اللي بره لمعيها، وبعد كده فوقي للتلاجة والرفوف بتاعت التلاجة عشان ما تحسيش ان الدنيا اتزحمت مرة واحدة وزهقتي. عشان كده بقولك خلي التلاجة بتاعتك تكون في اخر حاجة خالص، اللي هو تكون الدنيا راقت بره، تبدأي تطلعي اللي في التلاجة. لو انت عندك اي كركبة في التلاجة او عندك بواقي اكل او عندك اطباق، طبعا بواقي الاطفال اللي عندك، لان احنا عندنا ولادنا ما شاء الله الطبق اللي بيخلص منهم ما بيحطوهوش على الرخامة ولا في الحوض، لا بيدخلوا يزقوه في التلاجة. آه، وخلي نفسك طويل في اليوم لان طبعا هتلاقي حاجات كتير، هتنضفي حاجات كتير، فلازم تبقي شاربة القهوة بتاعتك بقى او الشاي ايا كان الحاجة اللي انت بتحبي تشربيها. تفطري فطار كويس قوي وفي نفس الوقت تقومي بقى تشوفي اللي وراكي، وتبقي عاملة حسابك ان انت مش نازلة من يعني في اليوم مش هتنزلي من البيت. انا اليوم اللي بنضف فيه المطبخ بتاعي بالذات ما بحبش انزل من بيتي. ليه؟ عشان بحب انضفه بمزاج قوي. هتشوفوا معايا دلوقتي انا هعمل ايه فيه. انا كده واخداها واحده واحده، يعني على اقل من مهلي. مش مستعجله لان مفيش ورايا حاجه، لان زي ما انا قلت لكم كده ان انا مش هنزل. الحلال بتاعتي هبدأ بقى اصفيها، حطي حاجه كده من تحت وابدأي صفي عليها الحاجه بتاعتك، عشان لما تيجي ترصي الظرف بتاعتك تبقى الدنيا حلوه وجميله، ومفيش اي ميه مثلا تصفي منك بقى في قلب المطبخ. والميه لما بتصفي في المطبخ ايا كان نوع المطبخ ايه، لو هو ألموتان او خشب طبعا بيعمل مشاكل. الخشب هيعمل بكتيريا، الألموتان هتبصي تلاقيه مرة على مرة هيعمل حشرات. فانتي اعملي ايه؟ خلاص اي حاجة عندك على طول صفيها قبل ما تدخليها في المكان بتاعها. طبعا الحاجة الوحيدة اللي بحطها في مكانها من غير ما اصفيها هي الكوبايات والاطباق اللي احنا بنغرف فيها. ليه؟ لان هي اساسا المطبقية فيها مصفى من تحت. كل يوم والتاني انا بشيل المصفى امسكها اغسلها غسلة حلوة، فبتفضل على طول نظيفة. ابدأي بقى شيلي بواقي الاكل بقى، نضفي الدنيا من حواليكي، بس على طول على طول. يعني ايه، لمي الحاجة اللي على الحوض،
ما تخليش الحوض جنبيكي متكركب، لان ده هيزهقك بسرعة بسرعة، وهيخليكي ما تحبيش المواعين او مش هتحبي تنضفي بمعنى اصح المطبخ. لان انا واحده من الناس لما بلاقي المواعين قدامي كتير جدا بتخنق وبزهق وبطلع اقعد بره واقول لا مش هكمل. فخديها واحده واحده، هتلاقي الدنيا هينه وجميله. واستعيني بالله كده واقري قرآن وانتي شغاله، هتلاقي الدنيا هانت والله وبتخلص بسرعه بسرعه. وبالذات لو انتي ايدك زي ما انا بقولك كده كل يوم بتعملي الحاجه بتاعتك اول باول، ما بتسيبيش حاجه تتركن لتاني يوم، هتبصي تلاقي الدنيا هينه. هنا انا خلصت يعتبر جزء كبير قوي من الحاجات اللي ورايا. هلم بقى الحاجه اللي على الرخامه ديت وهبدا اغسل الرخامه. هغسل الرخامه من فوق، وبعد كده هبقى اخد الجناب بتاعتها. بس انا حقيقي مش هصور الجناب ولا المطبخ من فوق وانا بلمعه، يعني لان انا بتشعلق بقى فوق سلم، فمش هينفع ان انا اتشعلق فوق سلم وانا بصور. تمام. فهناخدها واحده واحده كده. الحاجات اللي هقدر ان انا اظهرها لك هظهرها لك في التصوير. الحاجات اللي هعملها بره التصوير برضو هصور لك انا عملت ايه، بس مش هصور وانا بنضف، هصور الفينش بتاعها عامل ازاي، النهائي بتاعها. كده هناخد الرخامه بتاعتنا حته حته، نبص تلاقي الدنيا ايه، بدأت تحسي ان انتي عملتي حاجه. طبعا احنا هنغسل حيطان دلوقتي بقى خليكي معايا ما تروحيش في اي حته. كده الرخامه بتاعتنا بقى زي الفل. طبعا الرخامه بتغسليها بصابون، ما فيش حاجه بقى اسمها ايه هلمعها بفوطه مبلوله والكلام ده. لا طبعا. الرخامه ممكن يبقى مطبع فيها مثلا مطرح حله انت حطيتيها، مطرح كوبايه، الكلام دوت. لا الرخامه لازم تمشي عليها كده الليفه وتروحي ماشيه عليها فوطه ناشفه، تبصي تلاقيها زي الفل. طبعا انا اعرف ناس بتمشي الديتول على الرخامه بفوطه مبلوله، بس انا مش بحب اعمل كده لان انا بحس ان هو بيكرف الدنيا خالص. بحب الديتول وبعشقه، بعشق المنظفات زي عينيا. وهعمل لكم فيديوهات ازاي تعملي المنظفات بتاعتك في البيت من غير ما تحتاجي ان انت تشتري اي حاجه. كل حاجه هتعمليها في البيت. يعني ايه كل حاجة هتعمليها في البيت؟ يعني يا فاطمة هستغنى عن كل المنظفات اللي انا بشتريها للمطبخ؟ ايوه هتستغني عن كل المنظفات اللي انت بتشتريها للمطبخ. ليه؟ لان انت دلوقتي هعلمك ازاي تعملي الصابون بتاع المواعين، ماشي، هعلمك ازاي تعملي الديتول، هعلمك ازاي تعملي الجلانس، هعلمك ازاي ان انت الربص بتاعك تعمليه ازاي، هعلمك الصابون القطع دي تعمليها ازاي. كل ده هعلمهولك في القناة. تابعيني هتلاقيني منزلالك فيديوهات الفترة الجاية. بصوا بكل التكات وكل حاجة بكل التفاصيل، الحاجة بتتعمل ازاي من الالف للياء. الصابون، الكلور، الديتول، الجلانس، الصابون القطع، كل ده هخليكي عندك اكتفاء ذاتي من كل الحاجات ديت. مش هتضطري ابدا ان انت تروحي تشتريها من بره. بس واحدة واحدة هتلاقوني بنزل لكم فيديو يعني فيديوهات ورا بعضيها كده للمنظفات وللحاجات ديت. واي حد عايز يعرف حاجة معينة في المنظفات يسألني، ولو انا عندي معلومة او اقدر اجيب له معلومة عنها هقول له عليها. طبعا احنا شغالين في المواعين بتاعتنا بقى، وانا ما بحبش الالمونيا يا جماعة، حقيقي ما بحبهاش عشان بتاخد هلك كتير قوي في الغسيل. هوريكم مادة دلوقتي انا يمكن كلمتكم عنها في فيديو قبل كده. المادة دي بتجيبيها مجرد ان انتي بتحطي عليها مية، ملهاش اي اضرار، ملهاش اي اثار جانبية. هي مشكلتها الوحيدة ان ريحتها نفاذة شوية. ريحتها نفاذة ازاي؟ اللي هو ريحتها يعني ايه، شفتي لما بنحط الديتول وبتبقى الكمية بتاعته كبيرة فتحسي ان انتي نفسك
بقيتي مش قادره تاخدي نفسك، هي فعلا لو انت زودتي منها تبقي عامله كده. لكن انت هتحطي مقدار صغير جدا، هتحطي غطا منها على بخاخه ميه. دي قاتله، مذيبه للدهون. بصوا، نمبر 1 في العالم. اعملي عليها سيرش على اليوتيوب او على جوجل، اكتبي البيتول جلايكول. البيتول جلايكول ده مادة خرافية. المادة دي بيستخدموها الشركات الكبيرة جدا لإذابة الدهون. تمام. داخلة في جميع المنظفات، داخلة في جميع المنظفات. هتنضفي بيها عاملة زي السحر. هوريكم دلوقتي الشفاط بتاعي لما هفكه. انا سبت الشفاط متعمدة فترة طويلة علشان لما اجي انضفه اوريهولكم في فيديو كده واوريكم انا هعمل فيه ايه. هتشوفوا ان المادة دي عاملة زي السحر، بتخلي الحاجة تفك في ثانية. انتوا متخيلين؟ انا بعتمد عليها في تنظيف تلاجة، تنظيف ميكروويف، تنظيف الفرن، تنظيف غسالة الاطباق، كل حاجة تقريبا، التنظيف بتاع الحمامات، كل حاجة يعني عزكم الله طبعا. يعني كل حاجة بتنضفيها. البوتاجاز عشق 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 في التنظيف للبوتاجاز حقيقي. اغنتني على اني اجيب اي حاجة المع بيها البوتاجاز. انا هنا كده خلصت المواعين بتاعتي، بدأت الم بقى السجادة عشان طبعا هنكنس الارض وهرجع احط السجادة تاني. طب ليه هحط السجادة تاني؟ اهي بصوا انا حطاها في البخاخة. بصوا انا عمالة انط من الكلمة دي للكلمة دي علشان هغسل السجادة. تمام. طيب ايه اللي انا بدعك بيه دلوقتي؟ هي المادة اللي انا بقول لكم عليها ديت، انا حطاها في البخاخة دي. البخاخة دي كنت انا جايباها من شركة ماي واي، حطاها بتاعت الميكرويف، لتنظيف الميكرويف. تمام. فكانت عندي فاضية. انا بحب احتفظ بالبخاخات اللي زي كده ديت لما احب احط فيها مثلا جاز، ديتول، فينيك، الحاجات دي، لان انا من الناس اللي بتعشق المنظفات. هتشوفوا الكلام دوت عندي على طول. ف اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. هتلاقوا على طول ان انا بتكلم في موضوع المنظفات دوت. تمام. فزي ما انا قلت لكم، اللي عايز يسأل في اي حاجة يسأل، ولو عندي اي اجابة للسؤال بتاعه هقدر ان انا ارد عليه. لو ما عنديش اجابة هحاول ان انا اعرف الاجابة، ولو قدرت هعرف وهجاوب عليها. ونفيد ونستفيد زي ما بيقولوا. العلم بيقولك ايه، مش هعرف اقولها لكم بالظبط ايه، بس اللي هي ايه يعني، ربنا بيحب البني ادم اللي لما بيتعلم حاجة ما بيوقفهاش عنده، لا يعلمها لغيره كمان. رغيت كتير صح؟ برغي بس والله في الإفادة. يعني أنا عايزة أوصل لكم الحاجات اللي أنا استفدت بيها. ففعلا الحاجات اللي أنا استفدت بيها ببقى حابة إن أنا أفيد الناس بيها. عايزة أقول لكم ناس كتير قوي اتكلمت معايا في موضوع إن أنا اتعلمت المنظفات ده. طيب اشتغلي فيها، طيب مش عارف ايه. لا يا جماعة، أنا مش حابة إن أنا أشتغل فيها. حابة أفيد بيها الناس. يعني حابة اللي أنا استفدته أفيد بيه. بصوا انا البوتاجاز بتاعي كده بقى زي الفل، والرخامة طبعا اتلمعت وخلاص. يا دوب الرخامة هتبقى من، يعني المطبخ هيبقى من تحت، والبوتاجاز هيبقى من الجنبين برضو نفس الحكاية. هتلاقوا الدنيا بقت زي الفل على طول على طول. كده يعتبر انا خلصت المواعين بتاعتي خلاص. خلاص ديت اخر حاجة كده فيها. هخلصها ويبقى انا كده خلصت المواعين اللي عندي خلاص. ما عنديش حاجة في التلاجة، وانا يعتبر التلاجة عندي رايقة خالص يعتبر. بس هنضف الرفوف وهفرش المفارش بتاعتها.
طبعا هناخد المطبخ بقى ضرفة ضرفة كده، نفك كل حاجة فيه. يعني ايه يعني هننزل كل دوت يا فاطمة؟ لا مش هننزله. هنعمل ايه؟ هناخدها ضرفة ضرفة. طبعا المطبقية انت بتبقي ايدك فيها كل يوم، فاكيد انت رصاها. فلو محتاجة بس تتلمع مثلا الجناب بتاعتها، محتاج الصفاية اللي تحت دي، لو انت عندك صفاية زي بتاعتي دي هتطلعيها تغسليها وتغسلي من تحتيها كده. هتلمعي الظرف بقى بتاعتها من بره. يعني انا لمعت من بره كده برضو. هنكنس بقى الارض علشان اغسل السجادة قبل ما اعمل اي حاجة في الظرف خالص. يعني انا غسلت البوتاجاز، نضفت الرخامة، نضفت الميكروويف والفرن والحاجات اللي حواليهم. هبدأ بقى ان انا اكنس علشان اغسل السجادة، وفي نفس الوقت اروح عاملة ايه، ابدأ بقى اشتغل في اللي فوق، احط السلم واطلع للحاجات اللي فوق دي. طبعا ما تسيبيش المواعين بتاعتك لحد ما تخلصي خالص وهي على الرخامة كده، لان هتبوظ لك الدنيا. ممكن حاجة تقع، ممكن حاجة تتكسر. فبدل ما هنبقى احنا بنصلح، احنا كده هنبقى بنبوظ بقى. اهو بصوا، هبدأ اخد بقى الميكروويف، الفرن، الرخامة التانية دي، اخلصهم خالص هما كمان. طبعا هتشوفوا دلوقتي ان انا هبخ برضو بالبخاخة ديت في قلب الميكروويف، انضف بيها. شيل بس الازازة بتاعتي والحاجات دي، عشان الميكروويف بيبقى عندي فيه ردة كتير مطرح العيش. لان ده بالنسبة لي اسهل حاجة ولادي تسخن فيها الاكل او العيش، بدل ما يفتحوا البوتاجاز. بصوا هنصفيها برضو، هنخليها لحد ما تتصفى. دي الازازة بتاعت الميكروويف. يا جماعة لو حد الميكروويف بتاعه لا قدر الله الازازة بتاعته مكسورة، يا ريت ما يحتس الحوسه اللي انا محتساها. انا كسرت قبل كده الازازه بتاعه الميكرويف بتاعي وجبتها من العتبه. بتقولي لهم بس لازم قبل ما تروحي تعرفي الموديل بتاع الميكرويف بتاعك، وتعرفي الماركه بتاعته ايه، وتعرفي هو كام لتر قبل ما تروحي. وهتروحي هناك هتلاقي الحاجات دي، كل الاكسسوار بتاع الحاجات ديت بتكون متوفرة هناك. وما شاء الله كل حاجة جميلة. انا لقيت حد على الفيسبوك الحقيقة كده كان منزل رقم تليفونه وبيبيع قطع غيار، واتصلت بيه جاب لي الطبق لحد البيت. فربنا يجازيه كل خير يا رب. وفعلا الحمد لله نفعني. طبعا كنت مش عارفة اشغل الميكرويف او بحط فيه حاجة وما تلفش، فطبعا كنت شبه ان انا كأن ما عنديش ميكروويف، مش شغال. فالحمد لله رب العالمين. فاللي عنده مشكلة في الميكروويف بتاعه يدور عليها في العتبة. العتبة متوفر فيها كل الحاجات دي. خسارة طبعا، الأجهزة كلها دلوقتي غالية وغالية جدا كمان. بصوا بقى الشفاط بتاعي انا كنت سايبه لكم عامل ازاي. انا اول مره في حياتي اسيب الشفاط يوصل للمرحله دي. انا مجرد البخه دي، بصوا بقى ايه اللي هيحصل. طبعا السفنجه بايظه من الموتور بتاع الشفاط. بصوا كده، انا بشيل بسفنجه. عارفين يعني ايه بسفنجه؟ يعني من غير اي سلكه، من غير اي حاجه، مجرد ما انا بحرك بس كده ال- السفنجه عليها. بصوا بصباعي، انتوا شايفينها؟ بايديا بس كده. بصوا بالميه إيه اللي بينزل تحت. انتوا متخيلين؟ دي المادة اللي انا بكلمكم عليها، اللي هي السحر. هنا انا حطيت شوية صابون بس كده على السفنجة، وهبدأ امشي
تحت المية. بصوا الشفاط بيلمع ازاي، واحدة واحدة بيبدأ الشفاط يبقى زي الفل. لا ده انا هوريكم كمان يعني اللي اكتر من كده. بصوا اللي واقع في الحوض، انا دلوقتي مش همسك استفنجة ومش همسك ليفة، انا همسك فوطة. بصوا فوطة ومحطوط عليها صابون. عارفين يعني ايه فوطة؟ يعني فوطة بتاعت مطبخ عادية جدا، ما فيهاش اي حاجة ولا خشنة ولا اي حاجة. الفوط اللي هي اسمها ميكرو فايبر. عايزة اقول لكم الشفاط بقى زي الفل. بصوا برش بقى المادة من جوه الداير بتاع الشفاط دوت، لان الشفاط طبعا عندي طبقتين، الداير دوت ومن فوقيه الشبكة، فبغسل من بره ومن جوه. دهون مع اتربة، مع ان انا ورايا ملعب كورة طبعا كل التراب مع الدهون دي، فمش قادرة اقول لكم الشفاط اتعدم الفترة اللي انا سبتها لكم في فترة الشهر دي. بصوا الحوض بينزل فيه كل الرواسب عاملة ازاي. طبعا بعد ما تنزلي الرواسب دي علشان برضو ما تبقاش دهون متكتلة في قلب الحوض، ممكن تحطي شوية من المادة دي. المادة دي على فكرة رخيصة يا جماعة، مش غالية، يعني في متناول ايد اي حد. بتعملي بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا الشفاط بتروحي منزلة عليها مية سخنة، لان دي مجرد دهون، فهتنزلي عليها مية سخنة هتبصي تلاقيها زي الفل. انا كده الشفاط بتاعي بقى زي الفل خلاص، هركبه بقى. بصوا الشفاط ما شاء الله بقى زي الفل وما فيهوش اي حاجة خالص. عايزة اقول لكم طبعا انتوا شايفين ان في كسر هنا في الازاز بتاع الشباك، وفي كرتونة انا حطاها. انا عايزة اقول لكم ان الازاز ده كان بسبب فار. انا كان عندي شفاط تاني خالص نفس الماركة توشيبا، بس من غير الشبكة دي، دخل لي فار. فغيرت الشفاط وجبت الشفاط اللي عليه الشبكة دوت. للأسف علشان حظي الوحش راح واكل السلك. انتوا متخيلين الفار ده؟ طبعا انا هنا غسلت السجادة، طبعا انا وريتكم بس وانا بشطفها خلاص. هنشيل بقى المطبخ ونجيب من وراه كده المادة دي زي ما انا قلت لكم، حطوا منها غطا بس كده على رأسه في مية، هتدعكي بيها بالمقشة، مش هيبقى فيه اي حاجة، هيفضل مطبخك على طول زي الفل، مفيش اي دهون خالص. تنسيش تدعيلي وانتي بتنضفي مطبخك وتقولي يا رب يعني يكرمني في ولادي وفي صحتي، ان انا قلتلك على المادة دي لو انتي جبتيها واستخدمتيها واستفدتي بيها. ربنا يكرمكم جميعا يا رب، وكل اللي عنده معلومة ياريت يفيد بيها التاني. حقيقي كده هنفيد بعضينا جدا. بصوا انا زحت بقى طبعا المطبخ، وزحت بسم الله الرحمن الرحيم الغسالة على مهلك كده، وحركي كل الحاجة دي وهاتي من تحتيها ونضفي الدنيا، هتبصي تلاقي الدنيا راقت. بصوا الارض بتلمع ازاي، انتوا متخيلين الارض عاملة ازاي؟ بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. الارض كانت بتلمع، ولا ريحة النظافة بقى. طبعا انا عندي مشكله في الحوض، ان انا عندي الحوض الاستانلس اللي هو القديم، لان انا في شقه ايجار، فانا جيت لقيتهم عاملين المطبخ بالطريقه دي، فطبعا مستحيل اقدر ان انا اغيرها او اعمل فيها اي حاجه، عشان ما حدش يقول لي انت ليه عامله المطبخ بالطريقه دي. هو انا مش عامله يا جماعه، انا عايشه في شقه ايجار. هنا انا زحت بقى المطبخ كمان من الناحيه دي والبوتاجاز. بصوا بالحيطه، الحيطه بالمقشه، مجرد بالمقشه اي زيوت
اي دهون لازقه في الحيطه هتنزل لوحدها. بصوا بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، الدنيا بقت زي الفل وراقت. تعالوا بقى اوريكم الظرف انا عملت فيها ايه، ومعلش اعذروني لو انا ما قدرتش اصورها لكم، بس هصور لكم انا رتبتها ازاي طبعا. عفوا. بصوا بقى، تحسي ان انتي محتاجة تدخلي المطبخ. يعني انا بحس ان اوضة نومي شقتي هي المطبخ. بصوا انا هنا طبعا رصيت بقى الكوبايات والاطباق والحاجات ديت، اي حاجة بقى عندك في التلاجة طبعا طلعتيها. هنا الخزين بتاعي بتاع الشهر، المكرونات والشعرية والرز والحاجات دي. هنا الضرفة دي بتاعت الخلاطات والعصارة بتاعت البرتقان والهاند بلندر والحاجات دي، بلاستيكات في الضرفة. تعالوا هنا بقى الحلل بتاعتي اللي انا بستخدمها يوميا طبعا. قولوا لي رايكم، يعني بجد هفرح قوي لو قلتوا لي رايكم في الفيديو وفي ترتيبتي للمطبخ. ولو عندكم اي كومنت يا ريت تقولوه لي، ان كان على تصوير، ان كان على اضاءه، ان كان عليا انا شخصيا، على طريقتي، على المطبخ بتاعي، لو في اي حاجه عايزيني اغير مكانها او اعدلها، يعني عايزاكم تشاركوني. هنا انا كده تاني يوم الصبح، انا طبعا دخلت المطبخ، خلصت اليوم بتاعي جوه، عملت المطبخ من اوله لاخره. انا هنا تاني يوم داخله اعمل اكل. انا طبعا مش هصور لكم الاكل، انا بس دخلت معاكم المطبخ كده علشان احسسكم انا قد ايه كنت مرتاحة نفسيا حرفيا لما دخلت المطبخ، وهو رايق ونضيف كده، تدخلي في اي وقت وتعملي الاكل بتاعك وانتي مستمتعة، وتحسي ان انتي الموضوع هين عليكي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واشوفكم في فيديو جديد، وما تنسونيش في اللايك والشير